دبارة اليوم أكثر حاجة ناكلوها في رمضان وبتغيبش على طاولة شقان الفطر. دبارة اليوم إبريك. donc نبداو نقشر البطاطا متاعي، نقصها مكعبات، نغسلها مليح ونفوحها بشوية ملح وشوية كركم، نصب لها الماء سخون ونحطها تتصمت. نحضر البصل، نحضر المعدنوس، نحضر الجبن المرحي، نحضر الطن، نحضر العظم، ونجيب البطاطا متاعي بعد ما تبدا c'est bon صمتت. وهكا كل شي حاضر عندي. نبداو في البريك متاعنا. اول حاجة نبدا بها نغفص البطاطا، نحط البصل، نحط المعدنوس، نحط الجبن المرحي، نحط الطن ونخلط، نفوح بشوية تابل وكروية وشوية كيلو زعتر، نخلط مليح. واخر حاجة نحط 3 كعبات عظم، نرش فوقهم شوية فلفل أكحل ونخلط مليح مليح. وحشتوسيني الشوق فلاني والكاس تعبى. توا نجيب صحن الملسوقة متاعي الكل نحضرها، نحط القلاية على الغاز، نحط الزيت ونخليه يسخن، نجيب ورقة البريك متاعي نحلها ونحط فيها الخليط متاعي، نطويها ونحطها تتقلى. يعني محبة ارحم يا سيدي جرح وتوا نخرجها ونحطها في الصحن. كاس تعبى. وهكا البريك متاعنا البنين برشا حضر.